A senior official of the Arab League had said that the global initiatives launched by China over the past decade, including the Belt and Road Initiative, have helped promote development worldwide. لما تعرف أن تكون في هناك مصالح مشتركة بلا شك هذه المصالح تقلب المشاكل وتقلب الصعوبات اللي تواجه الدول. لذلك البرلمان العربي يراها أنها مبادرة عالمية بلا شك ستعود بالفائدة على الجميع دول العالم. أن البرلمان العربي يدعم هذه المبادرة لأن لها آثار إيجابية على مستوى العالم وتقرب العالم من بعض. Over the past years, China also launched the Global Development Initiative, the Global Security Initiative, and the Global Civilization Initiative. لقت هذه المبادرات ترحيب أغلب دول العالم لأنها مبادرات إيجابية في المجتمع الدولي. كما تعلم أن الآن الصراعات زادت في العالم، الحروب زادت، المشاكل زادت. بلا شك هذه المبادرات تكون نقيض حق الحروب والأزمات والمشاكل العالم وتخدم المجتمع الدولي في كثير من الأمور.